بعد الثورة والفترة من الزمن عم الازدهار والسلام النسبي في الممالك السبعة في عهد الملك روبرت براثيون، والاستعاد ويستروس بعد التمرد والانتصار على الملك المجنون إيريس تارجيريان. وحصل إن الملك روبرت براثيون اللي حافظ على السلام في الممالك السبعة من خلال مزيج من القوة وسلسلة من التحالفات مع بعض العائلات الرئيسية في ويستروس، واللي ضمن بكده سنوات كتير من السلام. لكن من ناحية تانية خيب الملك روبرت الأمان خلال فترة حكمه، ورغم إن محدش يقدر يشكك في مهاراته كمحارب، لكنه كملك كان على النقيض تماما، فساب نفسه للشرب والملذات واقترض مبالغ ضخمة من أكتر من جهة. ونتيجة ضعف أدائه كملك وضعف الرقابة أو عدم وجودها، أهمل المجلس وما اهتمش للمعاملات اليومية للمملكة، وساب العملية كلها لصديقه واللي كان بمثابة معلم ليه، وهو اللورد جون أرين بصفته يد الملك، تاني أقوى راجل في ويستروس. ونتيجة إنه ساب راجل واحد القيام بكل شيء، أصبح الاتنين غرقانين في عدم المقدرة على كبح جماح الإنفاق والبذخ والفساد، وكثرة المشاكل من جهة الملك ومن جهة الفساد الكبير في البلاط. ونتيجة المناخ الفاسد ده ازدهرت خلال السنين بذور الدمار، وزرعت معاها بذور انقسامات الممالك السبعة، وفي السر كان بيحصل اللي أخطر من كده، وده ادى فرصة للطموحين من رجال الحاشية اللي شافوا الملك غير مهتم لأي شيء غير الملك نفسه، ده غير إهماله لتربية الوريث، وده ادى فرصة لكل واحد منهم في الفساد وإقامة تحالفات خاصة بيه، وبالتالي وضعوا خططهم الخاصة للخلافة. وما كانش ناقص غير شيء واحد، يرمي القارة في فوضى تامة. وبالفعل جات الفوضى مع الموت الغامض ليد الملك اللورد جون أرين. وكمهرب من الوضع البائس دوت تم اختيار اللورد وينترفيل اللورد إدارد ستارك عشان يحل محل جون أرين. وسافر الملك روبرت شخصيا للشمال لإعادة صديقه القديم معاه إلى العاصمة في كينجز لاندنج. كمان يقدم اقتراح وطلب الجواز بين ابنه والوريث للعرش جوفري وبنت اللورد إدارد ستارك سانسا. وبنتعرف على اللورد إدارد والليدي كاتلين وأولاده روب وبران وريكون، وبناته سانسا وأريا اللي بيكونوا في الطبع عكس بعض تماما. كمان بنتعرف على ثيون جري جوي، واللي كان ربيب اللورد إدارد والمرافق ليه، واللي كان رهينة سلام لوينترفيل بعد محاولة التمرد اللي كان حصل من الجزر الحديدية في محاولتهم للانفصال عن الممالك السبع. وطبعا بنتعرف على جون سنو، وده بيكون الابن غير الشرعي للورد إدارد ستار، واللي كانت امه ست مجهوله الهويه ومحدش يعرف هي مين. وبنشوف هناك ان اللورد إدارد في يوم راح عشان ينفذ حكم الاعدام لواحد هرب من حرس الليل، لكن وهم راجعين بيلاقوا مجموعه من الذئاب الرهيبه الصغيرين اللي بتكون امهم ماتت، وبياخد كل واحد من اولاده واحد منهم. حتى جون سنو بيكون ليه واحد واللي بيسميه جوست. ولما بيوصل الملك روبرت بنتعرف على الملكه واخواتها، وبتكون سيرسي لانستر بنت اللورد تايوين لانستر، واخوها التوأم السير جيمي قاتل الملك، والاخ الصغير القزم تيريون لانستر. وبنعرف انه مثقف وواسع المعرفه في حاجات كتير. كمان بنتعرف على كلب الصيد ساندور كلاجين، وده واحد من اقوى محاربين المملكه. كمان بنعرف ان في علاقه محرمه بين جيمي وسيرسي نتج عنها خلفه العار جوفري وتومان ومارسيلا، واللي شافها بعينه بران ستارك ابن ال10 سنين اللي كان مغرم بتسلق ابراج القلعه، واللي كان بالصدفه شاف جيمي وسيرسي بيمارسوا فعل البغبغاء، وعشان يداروا على الفضيحه بيرميه جيمي من فوق البرج عشان يقع، لكنه مش بيموت وبيدخل في غيبوبه. وبيكون اللورد إدارد مش عاوز يسافر للعاصمه، لكن بتوصل رساله من الليدي لايسا اخت الليدي كاتلين، واللي فيها بتقول ان جون أرين مات مقتول بالسم، وبتكون الرساله هي السبب الرئيسي اللي بيخليه يوافق. ورغم اللي حصل لابنه براندون، بيسافر اللورد ستارك مع بناته اريا وسانسا، بيغادر للجنوب، بينما الليدي كاتلين بيكون عليها انها تفضل في وينترفيل مع اولادها روب وريكون وبران اللي بيستمر الاسابيع فاقد للوعي بعد اللي حصل له. وجون سنو ابن اللورد إدارد من الست المجهوله بيغادر وينترفيل هو كمان، لكنه بيتوجه في الاتجاه المعاكس ناحيه الشمال، بيكون رايح للجدار، وده بناء على رغبته، لانه كطفل غير شرعي ما كانش عند جون اي فرصه حقيقيه للمستقبل، وعشان كده قرر انه يتعهد بحياته وموته في الحراسه مع حرس الليل على الجدار، اللي كان وظيفته حراسه العالم من التهديدات في اقصى الشمال زي رجال القبائل الهمجيه. واذا كانت القصص حقيقيه فبيكون فيه وحوش وعمالقه وماموثات بيعيشوا ورا السور، والاسوأ من كده فبيكون فيه جيش من الموتى والوايت ووكرز، ودول بيكونوا خدم الملك الشيطاني نايت كينج. بعد شويه مشاكل في الطريق اللي كان نتيجتها تخلي اريا عن نيميريا الذئبه الرهيبه بتاعتها، وموت ليدي الذئبه الرهيبه بتاعت سانسا، بيوصل اللورد إدارد لكينجز لاند. وبمجرد وصول اللورد لكينجز لاند بنتعرف على اعضاء المجلس، اللورد بيتر بيليش وده امين العمله، واللورد فارس العنكبوت وده كبير الهامسين، والمستر بايسل كبير الاطباء، واللورد نيلي باراثيون اخو الملك الصغير. كمان بنعرف ان اللورد ستانس باراثيون ضمن اعضاء المجلس،
بيرلس، لكنه كان ترك العاصمة من فترة وراح لدراجون ستون. وبعد استقرار اللورد ستارك في دوره كيد للملك بيكون هدفه الأكبر اكتشاف السبب الحقيقي لوفاة جون أرين، لأن كما ذكرنا إن أخت كاتلين الليدي لايسا أرملة اللورد جون أرين بتكون كتبت رسالة فيها تحذير من احتمال تورط عائلة اللانستر في قتله، ومن خلال التحقيق بيكتشف السبب الحقيقي لوفاة جون أرين، وبيعرف أن الأطفال جوفري وتومان ومارسيلا أولاد الملك روبرت والملكة سيرسي لانستر في الحقيقة ما هماش من عائلة براثيون، لكنهم أطفال سفاح القربة بين الملك وأخوها جيمي لانستر. في الأثناء دي في وينترفيل بيكون بران لا يزال في غيبوبته، لكن بتكون فيه محاولة لاغتياله، لكن بتنقذه والدته الليدي كاتلين والذئب الرهيب بتاعه اللي اسمه سمر اللي أنقذه. وبعد اللي حصل أصبحت كاتلين مقتنعة بأن ابنها ما وقعش، لكن في حد زقه من البرج، فبتسافر للجنوب ومعاها الخنجر اللي استخدمه القاتل، وبيكون عليها انها تعرف اللورد إيدارد بكل اللي تم. وبتوصل كينجز لاند وتحصل محادثة مع صديقها القديم بيتر بيليش في حضور اللورد فاريس، واللورد بيليش بيقول ان الخنجر بتاع تيريون لانستر، فبتعتقد ان تيريون لانستر هو اللي ورا محاولة قتل براين. عشان كده لما بتخلص مهمتها في كينجز لاندنج وبتكون راجعة لوينترفيل بتصادف تيريون في خان في الطريق، وبمساعدة بعض المحاربين الموالين لعائلة ستارك وعائلة تالي اللي صادفتهم في نفس الخان بيتم القبض على تيريون، وبتاخده وتروح بيه ناحية وادي أرين، وبتوصل العش، ودي القلعة اللي بتكون بتحكمها الليدي لايسا بصفتها الوصية على ابنها ابن اللورد جون أرين. وقتها بينكر تيريون التهمة وبيطالب بالمحاكمة عن طريق القتال، وبيتم إنقاذه من الموت بواسطة مرتزق اسمه برون اللي بيخوض القتال نيابة عنه. وعلى الرغم من إطلاق سراح تيريون بيكون اعتقاله ليه صدى في جميع أنحاء المملكة، أدى لمواجهة جيمي لانستر مع نيد ستارك في شوارع كينجز لاندنج، والنتيجة لكده بيتصاب اللورد إيدر. كمان بيحصل هجوم في قرى أراضي النهر، وعشان كده بيرسل اللورد ستارك بصفته يد الملك جيش ملكي صغير بقيادة السير بريك دانداريون للقبض على تابع لانستر السير جريجور كلياجين، وإحضار تايمون لانستر لكينجز لاندنج للمحاكمة عن جرايمه وجرايم رجالته. وكتحذير بيروح نيد ستارك لسيرسي يقول لها انه يعرف الحقيقة، وبيطلب منها مغادرة العاصمة ومعاها اولادها لانه بيكون خايف عليهم من غضب روبرت، لكنها بترفض الخضوع للورد ستارك. لكن بيحصل ان الملك بيتعرض لإصابة شديدة في رحلة الصيد قبل ما يعرف حقيقة ولاده، وعشان كده فاللورد ستارك ما بيكونش عاوز يزيد من همه في لحظاته الأخيرة، وبيحتفظ بالمعلومات لنفسه. كمان بيرفض التخطيط وترتيب عشان ياخد العرش الحديدي بالقوة لنفسه، وبيكتب وصية الملك باسم الوريث الشرعي بدال اسم جوفري، وبيعقد صفقة مع اللورد بيليش وجانوس سيلين قائد حرس المدينة، والاتنين بيوافقوا على دعمه. لكن سيرسي بتكون أسرع، وعند وفاة الملك روبرت بتعلن ان الملك هو ابنه جوفري، فبيرفض اللورد ستارك الاعتراف بكده لانه راجل شريف وعارف اللي فيها، وبيرفض الركوع ويعلن ان ستانس براثيون الاخ لروبرت هو الوارث الحقيقي. في اللحظه دي اللورد ستارك بيتعرض للخيانه من بيتر بيليش وحرس المدينه، ومباشره بيتم قتل جميع رجالته وبيتم احتجازه. في الوقت ده كانت لا تزال سانسا مخطوبه للملك جوفري، كمان بتكون محتجزه كرهين اثناء وجودها، لكن بتكون اريا تمكنت من الهروب من الحصن الاحمر. وبيلعب اللورد فارس سيد الهامسين دور في اقناع نيد ستارك بتغيير رايه، واللي هيكون عليه الاعتراف علانيه باحقيه جوفري في العرش، ويعترف بانه كذب بشان نسب الملك. في المقابل هيوفر الملك ليه الامان والسماح ليه بتجنب الاعدام والانضمام لابنه جون في حرس الليل. وبيوافق اللورد إيدارد لكن لحمايه سانسا بس، وبالفعل بيحاكموا اللورد ستارك، وبعد اعترافه كما هو الاتفاق بيأمر جوفري باعدامه، ورغم عدم رضا من الجميع لكن بيتم الامر وبتتقطع راسه. في الشمال بيكون روب ستارك ابنه الاكبر بيوصله خبر اعتقال والده، فبيجمع رايات الشمال وبيكون جيش يتحرك بيه جنوبا ناحيه العاصمه عشان يعاقب اللانستر اللي بيكونوا محتجزين والده واخواته سانسا واريا، ويقدر يثبت نفسه كقائد ويفوز باحترام القاده والفرسان اللي هم في سن والده. وبعد انتصاراته المتواليه واسر قاتل الملك بيوصل خبر اللورد إيدارد ستارك بتكون في دعوه لتحرير الشمال من القمع الجنوبي، وبيعلن روب ستارك على انه الملك في الشمال. في هذه الاثناء بيكون الاخين ستانيس ورينلي براثيون بيطالبوا بمملكه لانفسهم، وبيكون بكده في 4 ملوك بيتنافسوا فجاه للسيطره على العرش الحديدي او الاستقلال عنه. وللمزيد من التعقيد بيكون الصيف هينتهي قريب جدا بعد آلاف السنين، فبتكون في مشاهدات للوايت ووكرز في الشمال. والوايت ووكرز هو العدو الغامض والقديم لكل الأحياء، بدأ يتحرك ناحية الجنوب في أراضي الشتاء. دايما كانت بتهاجم قرى الهمج قوات حرس الليل، وكان حرس الليل
الليل دايما قادرين على التصدي ليهم، وكان محاربين الهمج من وجهة نظر حرس الليل انهم مجرد همج بدائيين ووظيفتهم على الجدار انهم يقضوا عليهم. لكن في اشاعات بتقول ان بيتم تجميع جيش كبير وضخم وكلهم بيتبعوا ملك اسمه ملك ما وراء الجدار اللي اسمه مانس ريدر، اللي وعد بانه هيقودهم لاجتياز الجدار، لكنه كان بيعمل كده وبيهرب من الرعب اللي جاي من اقصى الشمال. لكنهم مش هيتمكنوا من المرور بسهوله لان عليهم مواجهه حرس الليل اللي بيكون عليهم حراسه القاره ضد كل التهديدات دي. فللاسف قوات حرس الليل ما كانتش زي زمان. في الماضي كانت قوتهم الكامله كانت 17 قلعه محصنه على الجدار وحوالي 10,000 رجل مسلح مدرب كأي محارب. اما دلوقتي فاصبحوا مجموعه من المجرمين واللصوص اللي انضموا في الحرس عشان يتجنبوا العقاب او الاعدام، ووصلت اعدادهم لاقل من 1000. 3 قلاع بس اللي نشيطه والباقي اصبحت مهجوره. لكن كان لا يزال بعض الحرس اللي بينضموا للنايت ووتش كعمل بدافع الشرف زي جون سنو ابن اللورد إيدارد ستارك اللي انضم للحرس، الذئب الرهيب بتاعه، وسرعان ما اصبح لاعب رئيسي بين الاخوه السود. تم تعيينه كمضيف من اللورد القائد من اجل تدريبه لمنصب قيادي. لكن لما عرف جون بالحرب في الجنوب والمصير الرهيب لوالده بينوي انه يسيب الحرس وينضم لجيش اخوه في الجنوب. لكن كانت عهود الاخوه السود مدى الحياه، ومع بعض الاقناع من اصدقائه وبيقرر انه دلوقتي ليه مكان على الجدار والى الابد. بعد انقاذ جون اللورد القائد من هجوم جثه ميته كان لواحد من الحرس كانوا جابوها معاهم من ورا الجدار عشان المستر ايمون يفحصها، لكن حصل ان الكائن هجم على اللورد مورمون اللي بينجو من الموت بمساعده جوست وجون سنو. وبعد اختفاء بنجن ستارك مؤخرا اللي بيكون عم جون والرينجر الاول في الجدار، بيقرر مورمون انه ما ينفعش الانتظار اكتر من كده، فكان لازم يتحرك لورا الجدار. فجمع مجموعه كبيره من الحرس وتوجه بيهم ناحيه الشمال خلف الجدار، وراح جون وجوست معاهم على امل اكتشاف حقيقه التهديدات اللي بتقرب من الجدار. بعد خلع الملك المجنون ايريس اللي اتقتل خلال التمرد بتاع روبرت المغتصب، اصبح 2 من تارجيريان ما زالوا باقيين على قيد الحياه، وهم فيسيريس ودينيريس تارجيريان، واللي تم ارسالهم عبر النارو سي لحمايتهم من جنود الملك روبرت. واضطرتهم الاحوال انهم ينشأوا في عده اماكن في بيوت انصار عائله التارجيريان بجانب بعض الاثرياء اللي شافوا فيهم ثروه محتمله في حين رجوعهم ملوك من تاني. وعشان يحصل الكلام ده فكان لازم من تكوين جيش لاستعاده العرش، وعشان كده عرض فيسيريس تزويج اخته دينيريس لكال دروجو، وده بيكون قائد كلاسار من الدوثراكي بيضم 40,000 من المحاربين، والزواج ده مقابل دعمه للمطالبه بالعرش الحديدي. وبالفعل بيحصل الجواز. ويوم الزفاف بيقدم التجار وزعماء القبائل هدايا للعروسين، وبيجي من ضمن الهدايا 3 بيضات للتنانين واللي بتكون عباره عن حجاره مش اكتر بعد ما تكلست لمئات السنين. وبنتعرف على السير جورا مورمونت، وده بيكون فارس من الممالك السبعه لكن هربان عشان عليه احكام، وبيتعهد بسيفه لفيسيرس اللي لسوء حظه ان الدوثراكي ما بيستعجلوش الوفاء بالعهود بتاعتهم وما بيتعهدوش بالجزء الخاص بيهم في الاتفاقات، وخصوصا الاتفاقات الخاصه بالجواز اللي كان بالشكل ده، وبيشوفوا انها هدايا تترد في وقتها وهم بس اللي يحددوا الوقت ده. لكن فيسيرس اللي كان عديم الصبر والعقل واللي كان مع الوقت بدأت تبان عليه العديد من علامات الجنون المشابهه للي صاب ابوه الملك ايريس، للاسف بيفقد صبره وبيبدأ بالمطالبه بثمن دينيريس زي ما قال. على العكس تماما كانت دينيريس قدرت تتكيف مع وضعها الجديد، ومع مرور الوقت بقت كاليسي من الدوثراكي، وكانت بتمشي مع الحشد من الناس خلال النهار تتعلم لغتهم، وغمرت نفسها في ثقافتهم، واثناء الليل كانت بتهتم بجوزها اللي مع الايام حبته وكانت بتسميه شمسي ونجومي. بسرعه نشأت ما بينهم الموده الحقيقيه وبقوا بيحبوا بعض. وخلال الفتره دي حملت بابن دروجو، واتنبأت عرفت الدوش كالين في مدينه فايس دوثراك اللي هي موطن الدوثراكي انها حامل بالفحل اللي هيمتطي العالم. وتبدأ دينيريس ترتبط بال3 بيضات بتاعه التنانين اللي كانت خدتها كهديه في الزفاف بتاعها، وكانت دي نوع من الحجاره غاليه الثمن. ورغم موت التنانين من فتره طويله لكن دينيريس كانت بتشعر بارتباط بيها رغم انها مجرد حجاره، لكنها كانت بتهتم بال3 بيضات تعتني بيهم كانهم اطفالها، وكانت بتتمنى انهم يفقسوا، مع العلم ان كل الحقائق بتشير انهم مش هيفقسوا ابدا لانها مجرد حجاره. ومع الايام كان فيسيريس بيفقد صبره اكتر واكتر وبدا في التصرف بغباء بشكل متزايد. كانت دينيريس بتحميه بقدر ما تستطيع، وما عداش وقت كتير قبل محاولته لسرقه ال3 بيضات. لكن الامر ما وقفش عند كده، واثناء احتفال للدوثراكي بيدخل الخيمه في حاله سكر ومسلح غير مكترث وغير مهتم بقوانين الدوثراكي اللي بتنص بتحريم حمل السلاح في المدينه، لكنه في تهديد
مباشر بيشير بطرف سيفه لبطن اخته وبيطالب دروجو انه يديله التاج اللي وعده بيه، فبيوافق كال دروجو انه يديله التاج. بعديها بيصب ذهب المنصهر على راسه ويحرقه حي ويديله التاج اللي وعده بيه. وبعد موت فيسيريس بيصبح الامر متروك لدينيريس للقيام بالحفاظ على ارث التارجيريان وارجاع العرش الحديدي، لكن المستقبل بيكون مخبي لها صدمات ورا صدمات. فبيحصل ان كال دروجو بيتعرض للاصابه وبتقوم ساحره اسمها ميري مازدور تلعن حبيبها دروجو، ورغم ان الجرح كان بسيط الا ان الساحره عملت كل شيء عشان تحوله لموت مؤكد، ورغم انها عملت نوع من سحر الدم عشان يرجع كما كان لكنه بيرجع مجرد جثه بتتنفس. كمان الطفل اللي في بطنها بيتولد مشوه وبيتولد عباره عن وحش ميت من انصاف البشر. كمان كراسار الدوثراكي بيتخلى عنها، كل اللي بيبقى معاها مجموعه صغيره من الحراس والعبيد اللي اقسموا يمين الولاء للكاليسي، فمش بيكون عندها اي شيء عشان تخسره، فبتقتل جوزها دروجو كرحمه ليه وتبني محرقه جنائزيه تحط جثه دروجو على المحرقه مع الثلاث بيضات، وبتربط الساحره اللي اسمها ميري مازدور في المحرقه عشان تحرقها حيه عقابا ليها على جرائمها. وبالفعل تبدا الساحره في ترديد تعويذه تمنع اذيتها من النار، لكن بعد اقل من دقيقه بتبدا تصرخ من الالم، ورغم اعتراض خياله الدم والسيرجورا تدخل دينيريس للنار وهي مستعده للانضمام لكالدروجو في الموت، لكن الموت ما بيجيش لها، وبدال كده بيجي لها الامل وتخرج من النار سليمه ومعاها 3 تنانين، وبتكون حصلت المعجزه وبيضات التنانين فأست، تصبح الكاليسي ام التنانين. وهنا بتكون البدايه، لكن البدايه اللي ده وقتها فعلا انك تشترك على القناه.